اوعي تتشقطي بنظرية المراية عشان ما تبقيش يا خيبتك يا خيبتك. الرجالة ليها طرق كتير قوي في الشقط، لا وكمان بيستحدثوا طرق جديدة ومبتكرة، ومن ضمنها نظرية المراية. ايه بقى نظرية المراية دي يا اختي؟ تعالي بقى وانا اقول. في بداية اي علاقة من مرحلة الشقط اللذيذ ده، تلاقي الشاب من دول زي ضلك يحب كل حاجة بتحبيها ويعمل كل حاجة بتعمليها. تروح الجيم تلاقيه هناك، تقولي الله ده رياضي زيي وبيهتم بنفسه، ده اكيد توأم روحي. في الشغل تطلبي سينابون تلاقيه طالب واحدة تانية هو كمان. ايه ده بيحب السينابون زيي. فاكرة احمد مكي ودنيا سمير غانم؟ انت عامل شعرك زيي ولابس سبعيناتي زيي، احنا لازم نتجوز وش. تروحي حفلة عزيز مرقة تلاقيه لابد هناك، وتقولي ايه ده الله ده رومانسي وبيحب عزيز مرقة زيي. وطبعا هتقولي الله ده توأم روحي. مفيش كلام، ده احنا الاتنين نسخة من بعض، احنا اكيد اتخلقنا لبعض، واكيد عشان بيحبني فبيحب كل حاجة انا بحبها. ودماغك بقى تقعد تركز معاه وتودي وتجيب، وتبتدي لا اراديا انت كمان تقلدي حركاته وتحبي الحاجات اللي هو بيحبها. ما انتوا توأم روح بعض بقى خلاص، وهوب بتروحي واقعه فيه وتحبيه، وده كان هدفه اصلا. وهي دي بقى نظريه المرايه. الراجل بيخليكي تشوفيه كانه مرايه ليكي بالظبط، اي حاجه بتحبيها هو بيحبها، واي حاجه بتعمليها هو بيعملها. وفي فتره الشقط الشاب من دول بيظهر كانه نسخه كربون من البنت اللي هو معجب بيها. بس في حاجه مهمه جدا لازم تاخدي بالك منها في نظريه المرايه، حتى لو هو ما بيكدبش ودي طبيعته. مش معنى ان هو بيحب المانجا وانت بتحبي المانجا ان انتوا الاتنين اهتماماتكم واحده وينفع تتجوزوا. لا يا خبت، ده معناه ان انتوا الاتنين بتحبوا المانجا عادي يعني. ما هو في 8 مليار بني ادم في الكون بيحب المانجا، وده مش معناه ان ال8 مليار اللي في الكون عشان بيحبوا المانجا زيك ان هم توأم روحك وينفع تتجوزيهم كلهم. فانت كمان حاولي تخليكي زي المانجايه، تقربي وترتبطي وتحبي اللي يحبك وتحبيه. الاكل والجيم والحفلات ده ملهوش علاقه بالحب ولا بتوأم روحك، بدل ما بعد سنتين تتجوزوا وتطلقوا وتلاقيك طلعتي من الجوازه بشويه كرش ودهون وسلولات. وعشان كده نصيحتي ليكي يا عزيزتي الخايبه، فكري كويس قوي قبل ما ترتبطي ببني ادم، وشوفي عيوبه قبل مميزاته. ومش معنى ان هو بيحب حاجات وانتي بتحبي نفس الحاجات ان انتوا ينفع تتجوزوا وتخلفوا صبيان وبنات وتعيشوا في تبات ونبات. وتابعيني انا بسنت النبراوي عشان تشوفي خيبتي وخيبتك يا خيبتك.